السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم في فيديو ثاني. في هذا الفيديو الثاني إن شاء الله سنقوم بتصحيح تمرين 7 وتمرين الامتحان الجهوي الذي بقي لنا، وهو تمرين 6. إذا تذكرتم الامتحان الجهوي الذي قمنا بتصحيحه بقي لنا تمرين 6. إذا لنبدأ على بركة الله في تصحيح ونصحح. تصحيح التمرين السابع. التمرين السابع كما يلي: نعتبر في الفضاء مكعبا A B C D E F G H بحيث A B يساوي 4. نضيف هنا 4 سنتيمتر. إذا أردنا أن نعمل بدون وحدة ممكن يستحسن أن نضع هنا سنتيمتر. A B يساوي 4 سنتيمتر لتكون E و G و M و N و P منتصفات القطع B C و C G و D E و D C و D G على التوالي. إذا نلاحظ هنا E منتصف بي سي، G منتصف سي جي، M منتصف دي إي، N منتصف دي سي، و P منتصف دي جي. هذه ضروري نحتاجها في هذه الأسئلة. السؤال الأول: احسب حجم هذا المكعب. ثم احسب حجم رباعي الأوجه دي سي جي دي سي إي جي دي سي إي جي، هذا رباعي الأوجه. ثم ثانيا نبين أن MN يوازي EC، هذا MN يوازي EC، ثم نحسب MN. ثالثا نحسب DM، حيث نقبل أن رباعي الأوجه DNMP تصغير لرباعي الأوجه DCEG. هذا المجسم نقبله DMNP هو تصغير للمجسم DECG بيان DCEG. ثم السؤال الرابع: حدد نسبة التصغير واحسب حجم رباعي الأوجه DNMP. إذا لكي نصحح مرة أخرى هذا التمرين نذهب إلى الورقة. إذا المرجو أن تتبعوا معي جيدا في هذا التمرين السابع، لأنه شيئا ما هذا هو أصعب تمرين تقريبا في هذه السلسلة. التمرين السابع المرجو التتبع سؤال بسؤال، ولنذهب إلى الورقة. ثم الآن سنمر إلى التمرين 7. بالنسبة للتمرين 7 هنا A B C D E F G H مكعب A B يساوي 4. عطونا هما 4، صحوا زيدوا 4 سنتيمتر. هذا مكعب. إذا إلا كنعرفوا أن إلا عطونا مكعب يعني الأحرف كاملهم 4، جميع الأحرف 4. هذه واضح لأن الأوجه والقاعدتين على شكل مربع. إذا هنا أولا نحسب حجم المكعب V، الحجم ديال A B C D E F G H ديال المكعب، مساحة القاعدة في الارتفاع، المساحة ديال المربع الضلع في الضلع يعني 4 في 4. الارتفاع هنا هو 4 هو AB. إذا 4 في 4 16 في 4، إذا 24 هي 64 سنتيمتر مكعب. إذا هذا هو الحجم ديال A B C D E F G H. الآن غنمشيو للسؤال الثاني. هنا السؤال الثاني يقول: ثم حجم رباعي الأوجه. سنحسب الحجم ديال دي سي إي جي. إذا كيف سنحسب هذا الحجم؟ هذا هو رباعي الأوجه دي سي إي جي. غتلاحظوا هنا القاعدة مربعة، هنا قائم الزاوية. إذا غنديرو نفس الشيء، المساحة ديال القاعدة في الارتفاع. القاعدة ديال الرباعي الأوجه عبارة عن مثلث قائم الزاوية، يعني غنديرو إي سي مضروبة في سي جي مقسوم على 2، والارتفاع ديالو هو هذا دي سي. ثم غنعوضو إي سي، كنعرفو أن إي سي هي بي سي على 2. إي سي نديروها بين قوسين هي بي سي على 2. بي سي 4 يعني إي سي تعطينا 2 سنتيمتر، وكذلك سي جي هي 2. إي سي و سي جي حتى هي غتعطينا 2. إذا 2 في 2 مقسوم على 2، والارتفاع دي سي هو 4. إذا هنا 4 مقسوم على 2 هي 2، غنلقاو 8 سنتيمتر مكعب. هذا هو الحجم ديال رباعي الأوجه دي سي إي جي. نعم، الآن غنشوفوا السؤال الموالي.
إذا هنا كيقول لنا نبين أن ام ان يوازي اي سي. ام ان يوازي اي سي. هنا اعتذر، هنا بالنسبة للرباعي الأوجه، رباعي الأوجه دي سي جي أنا سينا هنا 1/3. لماذا 1/3؟ إلا كانت القاعدة التحتانية والفوقانية بحال هنا عندنا القاعدة مثلث والفوق الرأس بحال الهرم، هذا بحال الهرم. إذا أعتذر هنا هي ضروري 1/3 نضرب في 1/3 بحال الحجم ديال الهرم 1/3. علاش كنديرو 1/3؟ إلا عندنا القاعدة العليا والسفلى إلا بحال ما كنديروش 1/3. إلا عندنا القاعدة هنا كاينة مثلث والفوق عندنا غير الرأس كنديرو 1/3 ونقسمو على 3. 8 مقسوم على 3 غنلقاو جوج تقريبا 2.67 سنتيمتر مكعب. إذا عفوا على هذا هو الحجم النهائي 2.67 سنتيمتر مكعب. الآن سنبين أن ام ان يوازي اي سي. فين هو ام ان؟ نبين أن ام ان يوازي اي سي. إذا كيف سنبين هاد المستقيمين؟ سهل، عندنا ام و ان، لدينا ام و ان وهما على التوالي منتصفات الدي اي، القطعة الدي اي والقطعة دي سي. إذا المنتصفات ديال هاد القطعتين عندنا واحد الخاصية درناها في السنة الماضية. إلا عندي ضلعين، عندي نقطتين منتصفة ضلعين في مثلث فيوازي الضلع الثالث. إذا ام ان يوازي اي سي فقط، هذا هو الجواب. إذا نمشيو الآن للسؤال الموالي. السؤال الموالي نأخذ السؤال الموالي. هنا نحسب ام ان. إذا دائما الرسم ام ان سنحسب هاد ام ان. إذا هنا تبعوا في هاد الرسم ام ان باش نحسبوا هاد المسافة ام ان. عندنا طريقة وحيدة اللي عندنا هو نستعملوا هذا المثلث دي اي سي ونطبقوا خاصية طاليس حيت عندنا ام ان يوازي اي سي. داكوغ، يلا نديرو لدينا ام ان يوازي اي سي و ام كتنتمي للقطعة اي دي و ان كتنتمي للقطعة دي سي. ام كتنتمي للقطعة دي اي و ان كتنتمي للقطعة دي سي. إذا حسب خاصية طاليس المباشرة غناخدو نسبتين اللي غناخد اللي بغيت نحسب ام ان المتوازيان ام ان على اي سي، وغناخد اللي معطية غناخد دي ام على دي اي. نشوف واش عطاونا دي ام على دي اي. نشوف دي ان ولا ناخد هنا دي ام على دي اي. لا، حيت عندك هنا وتر خصنا ناخد دي ان على دي سي يساوي دي ان، حيت دي سي عندي و ان منتصف دونك هادي مزيانة دي ان على ان سي. إذا ام ان يساوي اي سي مضروب في دي ان مقسوم على ان سي. ام ان اي سي كم يساوي اي سي؟ اي سي قلنا اي سي هنا اي سي هو بي سي على جوج، يعني جوج 2 سنتيمتر. و دي ان هو هذا دي ان حتى ان منتصف. هنا ان منتصف دي سي هو 4 و ان منتصف يعني دي ان غتكون جوج و ان سي بقى لينا ان سي دي ان عفوا هنا دي ان على دي سي عفوا دي ان هنا مبارنة طاليس دي ان على دي سي عفوا هنا دي ان على دي سي. هنا دي سي شحال هو؟ دي سي هو هذا، هو الحرف ديال المربع هو 4 سنتيمتر.
على 4. إذا 4 مقسوم على 4، إذا ام ان غتعطينا 1 سنتيمتر. إلا اختزلنا 4 على 4 تعطينا 1 سنتيمتر. دي اي. إذا سأعيد هنا، سأعيد نحسب ام ان. إذا خاصية طاليست. إذا الجواب صحيح، دونك 1 سنتيمتر. الآن سنذهب إلى السؤال الثالث. نقبل أن الرباعي الأوجه دي ان ام بي تصغير لرباعي الأوجه دي سي اي جي. سنحسب دي ام. دونك هنا دابا عندنا واحد الرباعي الأوجه مصغر، شتوه هو هذا دي ام ان بي. هذا هو المجسم الرباعي الأوجه المصغر لهذا الأصلي دي اي سي جي. داكوغ. هنا سنحسب دي ام، سنحسب هذه الدي ام هذه بنفس الطريقة باستعمال نفس خاصية طاليس سنحسبها. إذا الآن عندي دي ان بلا ما نعاود التوازي، غندير مباشرة دي ان على دي سي، دي ان على دي سي حيت معطية على دي ام على دي اي. طاليس دي ام على دي اي، والدي ام جداء الطرفين في جداء الوسط. دي ام يساوي دي ان فوا دي اي مقسوم على دي سي. إذا دي ام غنعوضو دابا دي ان عندنا جوج، دي اي ما عندناش، دي اي مجهولة، و دي سي عطانا 4. إذا نحسب دي ما عندناش، خصنا نحسبوها. إذا هنا هاهي دي ام درنا دي ان هي جوج على دي ان هي جوج، و دي ما عنديش، هاد الوتر هذا ما عنديش، و دي سي هو هاد الحرف هو 4. دونك سنحسب دي اي غنحسب هذا باستعمال هاد المثلث القائم الزاوية. شتوه هذا مربع، هاد الوجه هذا مربع. إذا غنستعمل المثلث دي سي اي، و دي اي هو الوتر. عندي اي سي وعندي دي سي، دونك غنجبد دي اي. داكوغ. دونك غنستعمل هذا المثلث. لدينا دي اي سي مثلث قائم الزاوية في سي. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة، الوتر قلنا هو دي اي أس 2 يساوي اي سي أس 2 زائد سي دي أس 2. اي سي هو جوج أس 2، سي دي هو 4 أس 2، هي 4 زائد 16 يساوي 20. إذا دي اي كتساوي جذر 20، وجذر 20 إلا حسبناها غتعطينا تقريبا 4.47 سنتيمتر. من بعد كنعوضو دابا دي ام جوج نضرب في 4.47 مقسومة على 4. إذا دي ام إلا حسبنا غنختزلو هنا 4.47 مقسوم على جوج غتعطينا تقريبا إلا قسمنا 2.225 سنتيمتر. إذا هذه هي دي ام. نتمنى يكون هذا السؤال واضح. إذا هنا هذه الطريقة في هذا التمرين فيه خاصية طاليست. إذا نمشيو للسؤال الموالي. السؤال الموالي رابعا، حدد نسبة التصغير لرباعي الأوجه دي ان ام بي. غنحددو نسبة التصغير ديال هذا المصغر هذا دي ام ام بي. نسبة التصغير سهلة، غنستعملو الأطوال. لدينا الطول، لقينا دي ام هذا أحد الأحرف ديال هذا المجسم الصغير. دي ام لقينا 2.225 سنتيمتر. ونمشيو للمجسم الكبير هذا المجسم هذا خدينا دي ام، يعني غناخدو دي اي ولا ناخدو دي ان بحال اخد دي ان وتاخد دي سي بحال بغيتو ناخدو دي ان هو اسهل. دي ان هو 2 سنتيمتر، ها هو دي ان هو الارتفاع ديالو، و دي سي هو 4 سنتيمتر. وغنديرو هنا نسبة التصغير غنديرو ك
نسبة التصغير بالأطوال كنديرو ك جوج، نديرو دي ان على دي سي تساوي جوج على 4، هي 1 على جوج، يعني صغرنا بالنصف. ولا إلا خدينا نفس الشيء، إلا خدينا دي ام 2.25 وخدينا دي اي لقينا فيها لقينا في الدي اي 4.47، لقينا 4.47 وهنا 4.47. دونك إلا قسمنا هنا كاينة 235، هنا 235، هنا 235. إلا درنا ك دي ام على دي اي 2.235 قسمنا على 4.47 غنلقاو 1 على جوج، يعني نفس الطريقة. بغينا هادي أسهل، ناخدو الطول ديال أحد الأحرف ديال الأوجه الرباعي الأوجه المصغر وهذا الأصلي، ولا ناخدو ديال دي ام هو أحد الأحرف ديال الرباعي الأوجه المصغر على الأصلي، ونلقى 1 على جوج 1 على جوج. إذا نسبة التصغير هي 1 على جوج. الآن سنذهب إلى السؤال الخامس، على ما أظن هو السؤال الأخير. إذا هنا يقول أحسب حجم رباعي الأوجه دي ان بي، يعني الحجم المصغر. إذا في ديال دي ان ام بي هي ك، نديرو 3 نضرب الحجم الأصلي. أشنو هو الحجم الأصلي؟ الحجم الأصلي هو دي سي اي جي، إذا ك أس 3 هي 1 على جوج، غنقولو أس 3 نضرب في إذا هنا في دي اي سي، الحجم ديال في اي سي لقيناه سابقا هو 2.67. إذا غنعوضو 2.67 يساوي 1 على 8 مضروب في 2.67. نحسب 2.67 مقسوم على 8 سنجد 0. إذا قسمة سنحصل على 0. تقريبا لا تنتهي 3 سنتيمتر مكعب. إذا هذا هو الحجم ديال دي ان ام بي. الآن سنمر إلى تمرين الامتحان الموحد. إذا بعد تصحيح التمرين أنهينا التمرين 7 وأنهينا بذلك السلسلة، تصحيح السلسلة. بقي لنا تمرين للامتحان الموحد قمنا بإنجازه، سنقوم الآن بتصحيحه وهو تمرين 6. إذا الامتحان الجهوي لأحد المدن، إذا تذكرتم هذا الامتحان الجهوي سنقوم بإتمامه. بقي لنا فقط تمرين 6 بما أننا أنهينا درس الهندسة الفضائية. الآن ممكن أن نجيب على تمرين 6. المرجو جميع التمارين سواء السلسلة المصححة أو هذا التمرين يصحح في جهة التمارين. إذا لكي نقوم بتصحيح هذا التمرين أولا نقرأ هذا التمرين: A B C D E F G H مكعب طول حرفه هو 6 سنتيمتر، يعني جميع هذه الأحرف 6. قولنا جميع المكعب جميع الأحرف ديالو متساويين. أولا أحسب في 1 حجم المكعب، هذا المكعب. أحسب في 2 حجم الهرم. إذا هذا الهرم يجب أن A E F G H. A نقوم برسمه A E F G H. القاعدة ديال هذا الهرم هو E H G F، ورأسه هو A وارتفاعه A E. إلا رسمناه اللون المغاير سيتضح لنا هذا الهرم. ثم بعد ذلك السؤال 3: بعد تصغير الهرم A E F G H غنصغرو هذا الهرم اللي القاعدة ديالو E H G F ولا E F G H بحال بنسبة 1 على 2 من النصف. قمنا بالتصغير إلى النصف. واحسب في 3 حجم الهرم المحصل عليه، يعني حجم الهرم الذي قمنا بتصغيره سنحسب حجم الهرم المصغر. إذا لكي نجيب على هذا السؤال دائما نذهب إلى الورقة، المرجو تتبع كذلك في هذا التمرين. إذا لنذهب إلى الورقة.
تمرين الامتحان الموحد. إذا تذكرتم الامتحان الذي قمنا بتصحيحه بقي لنا التمرين الأخير، إذا سنقوم بتصحيحه. إذا هذا هو التمرين الموحد. من قبل قمت بتصحيحه في مجموعة الجروب واتساب ولكن لم نصل له. إذا هنا لدينا A B C D E F G H مكعب طول حرفه 6 سنتيمتر، بمعنى أن جميع الحروف كيساويو 6. هنا 6 6 6، جميع الأحرف يساوي 6. إذا السؤال الأول يقول احسب في واحد حجم المكعب A B C D E F G H. إذا كيف سنحسب الحجم؟ دائما كنديرو قاعدة V يساوي مساحة القاعدة في الارتفاع. القاعدة هنا هي سواء A B C D أو E F G H بحال. إذا أخذنا مثلا القاعدة A B C D، بغينا نحسبو المساحة ديال هذا المربع، الضلع في الضلع A B في A D، قلنا جميع الأحرف يساوي 6. إذا غنديرو A D في A B. الارتفاع قلنا أن الارتفاع ديما كيفصل بين القاعدتين، هو A E ولا D H ولا C G ولا B F، كلهم 6 لأنه مكعب لا أوجه حتى هما مربعة. إذا غنديرو الارتفاع هو A E. غنعوضو دابا A D 6 A B 6 36 في 6 216. إذا هذا هو الحجم ديال المكعب. نمر الآن إلى السؤال الثاني. الآن سنحسب الحجم ديال الهرم A E F G H. إذا سنعين هذا الهرم من المكعب، من الشكل المكعب. إذا هذا هو الهرم. هنا A هو الرأس ديالو والقاعدة ديالو هو E F G H. ها هو ترسموه، غتفصلوا بين الرأس وجميع رؤوس القاعدة. القاعدة هما مربع، هي E F G H، وغديروا خطوط أو أحرف. إذا غنحصلوا هذه هي القاعدة ديال هذا الهرم A E F G H. سنحسب الحجم نعرف أن الهرم دائما كندير 1 على 3 نضرب في مساحة القاعدة ديال الهرم في الارتفاع. القاعدة ديال الهرم هنا قلنا هي مربع، إذا E F في E F و H، والارتفاع هو A E. إذا 1 على 3 نعوضو E H هي 6، E F 6 A E 6. إذا غنلقاو 6 على 3 هي 2 في 6 هي 12 في 6 72 سنتيمتر مكعب. إذا هذا هو الحجم ديال الهرم. الآن سنمر إلى السؤال التالي. هنا بعد تصغير الهرم A E F G H بنسبة K يساوي 1 على 2. إذا صغرنا الهرم السابق بالنصف. سنحسب الحجم في 3 حجم الهرم مفصل عليه، يعني الحجم المصغر. إذا اش غنديرو؟ غنستعملو هذاك اللي عطاونا. بما أن كنستعملو هنا الحجم لتحديد حجم الهرم المصغر، سنضع K أس 3 يساوي الحجم ديال الهرم المصغر على الحجم الأصلي، يعني الحجم الهرم السابق الأصلي هي في 2. إذا في 3 كنبحثو عليها، هذه مجهولة. في 2 لقيناها سابقا هي 72 سنتيمتر مكعب، غنديرو 72. هنا عندنا K هي 1 على 2 على كل أس 3 هي 1 على 8. من بعد في 3 72 مقسوم على 8، 72 مقسوم على 8 هي 9 سنتيمتر مكعب. وبالتالي أنهينا التمرين السادس ديال الامتحان الموحد الذي أعطيناه لكم. الآن قمنا بإتمامه، وأتمنى أن يكون الشرح واضح، وإلى اللقاء.